المغاربة ردوا البال، الحملة اللي مديوره على السيد فوزي القجع وعلى الجامعة الملكية وعلى تنظيم كاس العالم وعلى تنظيم اي تظاهرة في المغرب، راكم عارفين شكون اللي موراها، راكم عارفين بان في هاد كاس افريقيا كل شيء كان تابعنا، كل شيء داير واحد التشويش كبير على التنظيم ديال المغرب لكاس افريقيا. علاش؟ حيت طلعنا ليهم ال niveau الفوق، حيت ما عمرهم ما يقدروا يوصلوا لداكشي اللي درنا ليهم حنايا في كاس افريقيا، وبقاو تشويش تشويش وراه نجحوا في داكشي اللي بغاو. راك شفتوا شنو وقع في ال finale، هذاك الشيء ناتج على التشويش اللي كان كبير، ولقجع لقجع لقجع اللي كيهضروا عليه، هاد القجع اللي كلشي دابا باغي يدير ليه واحد الحملة ضده. هاد القجع هذا اي بلاد كتمنى يكون عندها، راه كتشوفوهم في الصفحات وكتشوفوهم كيفاش كيهضروا على ود القجع لقجع لقجع والقجع حقا.